اننا نبعد عن بعض كل ده. مش انت برضو كنت بتقولي انتي روحي، محدش يقدر يبعد عن روحه؟ اديك بعدت اهو. بس انا عارفه انه مش بايدك على فكره. كنت كتير بسمع ان الاتنين بيحبوا بعض ويسيبوا بعض عشان الظروف. كنت بقول لك مش كده، بس انا بقيت زيهم. حاجه بتوجع قوي على فكره. عارف، انا طول الوقت بفتكر كل حاجه كنا بنعملها مع بعض، وافضل اقول يا رب يا رب يرجعني، ده انا ماليش غيره. فاكر كنا هنسمي ولادنا ايه؟ طب فاكر لما كنا بنخرج مع بعض؟ فاكر كنا بنبقى عاملين ازاي؟ طب فاكر الشوكولاته اللي جبتها لي مبقاش ليها طعم عشان مش منك؟ انت وحشتني قوي على فكره. رجعلي بقى، انا ماليش غيرك.